المهم السلام عليكم. غادي نحاول انني نكمل لا ديرنيير سيونس في موديول ديال لانتروداكسيون ا ليكونومي بوليتيك. كنتمنى انني نكون موفق بالنسبه لي زيتيديون اللي كيقراو هاد لو موديول، ونحاول انني نكون وصلت لهم مجموعه ديال الافكار حول هاد الموديول هذا. دونك هذه هي لا ديرنيير سيونس في هاد لو موديول هذا. بالنسبه لي زيتيديون اللي مازال ما شافوش ولا اللي ما كانوش معانا لي سيونس اللي سبقوا، راه كاع لي لايف راهم مسجلين. وكنتمنى حتى من الطلبه مادام انها لا ديرنيير سيونس باش ما نبقاش اشاك فوا نجاوب كل واحد بوحدو في البريفي. دونك من الاحسن كاع لي زيتيديون يكونوا اسيستي في هاد لو لايف هذا، باش في الاخر كاع الا كانوا دي كيسيون كونسيرنو هاد لو موديول هذا ولا شي حاجه ما فهموهاش في لي زوطخ لايف ولا لي لايف اللي كنا درناهم، نحاولوا اننا نجاوبوا عليهم. المهم كيف ديما الوقت هو الوقت، كنا درنا مع 9، دابا راه 4 ديال الدقائق. وكاع لي لايف غادي يبقاو مسجلين سوا في الكونت انستغرام، سوا في لاشين ديالي سميتها ايكو بالخف. راه كاينه، راني داير فيها وغادي ندير فيها دي موديول اخرين. الا بغيتو تتبعوا في ديك القناه ولا في الانستغرام. كاين بارفوا يعني الانستغرام خليه غير لي لايف، من الاحسن يكونوا غير لي لايف، هكا يكون واحد تجاوب بيناتنا. و لاشين يوتيوب غادي تكون متخصصه فقط في لي موديول، لحقاش اللايف كيكون شي مرات كيتجاوز. انا كنقول بلي ما خصنيش نفوت 10 ديال الدقائق 12 دقيقه لو ماكسيموم ولا ربع ساعه، مي بارفوا كنلقى راسي ضارب 20 دقيقه 25 دقيقه. الفيديو لا، الفيديو غادي يكونوا عدد ديال الدقائق محدوده وما كتجاوش 10 ديال الدقائق. المهم غادي نكملوا على الحصص اللي دازوا. بالنسبه ليكونومي بوليتيك كنا قلنا شفنا واش ليكونومي بوليتيك ولا ماشي، ولا واش سيت سيونس ولا ماشي سيونس. شفنا لي ديمارش سيونتيفيك، شفنا لي زابروش سيونتيفيك، لي زابروش ايكونوميك عفوا. شفنا لو ديفلوبمون ديال لا بونسي ايكونوميك. قلنا كاين لي ميركونتيليست، كاين لي فيزيوقراط، وكاين لي كلاسيك. ولي كلاسيك كنا هضرنا على ادم سميث، لا تيوري دو لا فالور سولون ادم سميث، لا تيوري ديال دافونتاج ابسولو سولون ادم سميث. المهم كنا شفنا كاع الاسئله اللي يقدروا يتحطوا في لي زيكزامان، يعني في هاد ليكونومي بوليتيك ولا في هاد لانتروداكسيون هذا. كنا شفنا مالثوس، جون باتيست ساي، قلنا لا لوا اللي جانا به هو لا لوا دي ديبوشي
ولا قانون المنفذ اللي كيقول بلي شاك اوفر كريي سا بروبر دوموند. يعني لوفر هو اللي كيكريي لنا لا دوموند. دونك شنو غادي نستنتجو من هادشي؟ بلي لو سيستيم ايكونوميك اي توجور اون ايكيليبر. دونك لا كريز ما عمرها غادي تكون عندنا سولون جون باتيست سي، يعني سولون هاد القانون ديال شاك اوفر كريي سا بروبر دوموند. هضرنا على مالثوس اللي قلنا بلي هو اهتم لنا بسيونس ديال لا بوبولاسيون ولا العلم ديال لا بوبولاسيون. شاف بلي كاينه واحد لا كونتراديكسيون اونتر l'augmentation ديال la production et l'augmentation ديال la population. شاف بلي la progression ديال la population هي une progression géométrique ماشي arithmétique، يعني كتمشي لنا 2 4 8 8 16 64 اكسيتيرا، ماشي arithmétique 2 4 6 8 10. وصلنا لدافيد ريكاردو. قلت بالحصه اللي فات بلي دافيد ريكاردو غادي نخليه مع كارل ماركس، مع لي ماركسيست، مع لا بونسي ماركسيست. يلا غادي نشوفوا دافيد ريكاردو. شنو قال لنا دافيد ريكاردو؟ دافيد ريكاردو في لا تيوري دو لا فالور شنو كيقول لنا؟ كيقول لك بلي لا فالور دون مارشانديز اي ديتيرميني بار لا كونتيتي دو ترافاي انكوربوري. هادشي سجلوه ماشي دابا غير سمعوا، اللايف كيبقى مسجل. سمعوا هادشي وفي الاخر ماركيو اي حاجه كتشوفوها مليحه. بون المهم قلنا بلي لا تيوري دو لا فالور سولون ادم سميث. بعدا سولون ادم سميث يعني لا فالور دون مارشانديز اي ديتيرميني بار لا كونتيتي دو ترافاي دوموندي سولون ادم سميث. دافيد ريكاردو ادم سميث كينتميو لنا لواحد المدرسه كلاسيكيه. المدرسه الكلاسيكيه قلنا لي برينسيپ ديال المدرسه الكلاسيكيه هي الملكيه الخاصه، النظام الراسمالي. على من كيدافع لنا؟ كيدافع لنا على الملكيه الخاصه، كيدافع لنا على حريه التجاره، كيدافع لنا على لو نون انترفونسيون دو ليتا، عدم التدخل ديال ليتا كيدافع لنا على اقتصاد السوق. هادو كاملين دي برينسيپ ديال لو سيستيم كابيتاليست ولا ديال النظام الراسمالي، واللي ادم سميث هو اللي نظر لنا وكينتمي لنا لواحد المدرسه سميناها المدرسه الكلاسيكيه. دافيد ريكاردو رفيق ديال ادم سميث بزوج بيهم، كيدافعوا لنا على واحد نظام راسمالي، كيدافعوا لنا على لو سيستيم كابيتاليست. ولكن لا بونسي ديال ادم سميث ماشي هي كيتفقوا لنا في واحد الامور، ولكن كيختلفوا في شي مسائل اخرى، بحال لا تيوري دو لا فالور. قلنا لا تيوري دو لا فالور selon Adam Smith هي la valeur d'une marchandise est déterminée par la quantité de travail demandé. وقلنا بلي لا تيوري دو لا فالور كتنقسم لنا selon Adam Smith la valeur d'usage يعني القيمه الاستعماليه والقيمه التبادليه. هادشي كامل راه مسجل، كنراجعوه باش يعني يدخل لكم للراس مزيان. وصلنا لدافيد ريكاردو. قلنا دافيد ريكاردو كيختلف لنا في ادم سميث في القيمه ديال لا مارشانديز ولا لا تيوري دو لا فالور، نظريه القيمه. قلنا بالنسبه لدافيد ريكاردو يعني لا فالور دون مارشانديز اي ديتيرميني بار لا كونتيتي دو ترافاي انكوربوري ماشي دوموندي، انكوربوري. هذه بالنسبه لدافيد ريكاردو. دافيد ريكاردو دار واحد لو كالكول. النظام الرأسمالي على من كيدافع لنا على من كيدافع لنا النظام الرأسمالي؟ النظام الرأسمالي كيدافع لنا على الربح، مادام كاين ملكيه خاصه. دونك انا الا عندي اون اونتربريز، لونتربريز على من كتقلب على الماكسيميزاسيون دو بروفي. وهادشي غادي تقراو حتى في الميكرو ايكونومي، يعني كتقلب انها دير تربح لو ماكسيموم. هادشي اللي كاين في النظام الرأسمالي، اي شركه كتقلب تربح. دونك هذه من البديهيات ولا من المسلمات، يعني حاجه باينه. دافيد ريكاردو دار لنا واحد لو كالكول. هاد لو كالكول في الاخر وقف، حبس، نخليو لو كالكول حتى للتالي ونشوفوا فين كيختلف لنا ريكاردو مع ادم سميث. قلنا في لا تيوري دو لا فالور، وكيختلف لنا في هذيك لا تيوري دافونتاج ابسولي
ولا لا تيوري دافونتاج. قلنا سولون ادم سميث الا كانوا واحد جوج ديال الدول كينتجوا لنا شي حاجه، خصنا نشوفوا التكلفه ديال الانتاج سولون شاك يعني اي دوله. مثلا المغرب بارابور للسعوديه، السعوديه تكلفه الانتاج ديال البترول ضئيله. المغرب ما فيهش كاع، ولكن المغرب عاوتاني عنده واحد الارض صالحه للزراعه. دونك المغرب غادي يهتم لنا فقط بالانتاجيه ديال الخضر والفواكه، والسعوديه غادي تهتم منا. هذه هي لا تيوري ديال ادم سميث. وقلنا باللي هاد لا تيوري دافونتاج ابسولي كتهتمنا بالعلاقات الدوليه، يعني ما بين الدول، يعني في التبادل التجاري. وقلنا باللي الا كانت واحد الدوله تكلفه الانتاج، مثلا انايا قادر كدوله ديال المغرب قادر انني ننتج البترول وقادر انني ننتج الخضر والفواكه، والتكلفه الانتاج قليله لهاد الجوج بارابور مثلا السعوديه اللي كتنتج لنا غير البترول، فغادي ننتج انا ماشي سوقي في السعوديه. دائما كنشوفوا التكلفه لو كو دو برودكسيون، ديما كنشوفوا التكلفه ديال الانتاج. دافيد ريكاردو كيختلف مع ادم سميث في هذه النقطه. الا كانت لا تيوري دافونتاج ابسولو سولون ادم سميث، لا تيوري دافونتاج كومباراتيف سولون دافيد ريكاردو. يعني شنو كنديروا؟ كنتفقوا مع بعضياتنا باش يكون داك التوازن التجاري ما بين الدول، باش مهم باش ما تكونش حروب ولا مانيش عارف. المهم اي حاجه غادي نتفقوا مع بعضياتنا. انا كنتج مثلا الصوف والحديد، وانت انت عندك الصوف والحديد، ولكن انت كتنتج بتكلفه اقل. هاد الجوج ديال لي برودوي غادي نتفقوا انا وياك مع بعضياتنا. انت غادي تنتج حاجه وانا غادي ننتج حاجه، واخا انا التكلفه ديال الانتاج غاليه بارابور ليك نتايا. هذه هي ديال سولون دافيد ريكاردو. دابا قلنا باللي دافيد ريكاردو واللي تانسبيرا منه كارل ماركس. كارل ماركس النظريه الماركسيه ولا كارل ماركس في يعني في الكتابات ديالو ولا في التحليل ديالو للنظام الراسمالي، ولا في لو كالكول اللي دار يعني باش انه يحلل لنا النظام الراسمالي، انطلق لنا من دافيد ريكاردو. دافيد ريكاردو شنو دار؟ قال لك عنده واحد لا تيوري دو ريبارتيسيون. قال لك لا ريبارتيسيون عندنا لثلاثه. عندنا هذاك التوزيع، كاين لو سالير، وكاين لا غون يعني الارض، وكاين لو بروفي. كاينين هاد الثلاثه. من بعد كتبوها نتوما في ورقه. عندنا ار اللي هي لا ريبارتيسيون ايغال سالير زائد هذا هو لو كالكول اللي دار. هذا هو لو كالكول اللي دار دافيد ريكاردو. سالير زائد لا غونت زائد لو بروفي. شنو كيقول باللي لو بروفي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ار اللي هي لا ريبارتيسيون موان، يعني الار موان سالير بليس غونت اونتر بارونتيز. كيقول لك مهم تا هو دافيد ريكاردو تا هو تانسبيرا من مالتوس. قلنا اهتمنا بالدراسه ديال لا بوبولاسيون. كيقول لك دافيد ريكاردو يعني مع التطور ولا التقدم ولا ديال الانسان ولا النسمه، العدد ديال النسمه ديال الساكنه كيتزاد، دونك لي صالير غادي يتزادوا. ولا تزادت لنا لي صالير حتى الارض غادي تزاد. وهادشي اللي كاين. مثلا الارض شحال هادي كانت رخيصه بارابور لدابا. مثلا لو كان يعني تسولو اللي ساكن في وجده غادي يقول لك بلي الجهه ديال لافاك كانت والو، ولا غير الجهه ديال مرجان. غير دابا مثلا حنايا دابا الارض رخيصه في الجهه ديال مرجان حيت جايه بعيده، ولكن من دابا واحد 10 سنين 20 عام 30 عام علاش؟ حيت لا بوبولاسيون تزادت. مادام تزادت لا بوبولاسيون يعني النسمه تزادت، دونك لا غونط الارض القيمه ديالها تزادت. لوغمونطاسيون ديال لا بوبولاسيون كتادي لنا لوغمونطاسيون ديال لي صالير ولوغمونطاسيون ديال لا غوند ديال القيمه ديال الارض. دونك هادشي اللي قلنا لا بوبولاسيون كتزاد، لا دوموند كيتزادو، لو بري كيتزاد، دونك الصالير كيتزاد. غادي نمشيو عاود الا تزاد لنا لو صالير غادي تزاد لنا لو بري، ولا لو بري تزاد غادي تزاد لنا لوفر، ولا لوفر تزاد غادي تزاد لنا التكلفه ديال الانتاجيه، ولا تزادت لنا التكلفه ديال الانتاجيه لو بروفي غادي يمشي وكينقص.
هذه هي لا كونتراديكسيون اللي وصل ليها دافيد ريكاردو. وكاين بزاف اللي كيقولوا بلي دافيد ريكاردو في الاخر هبل حماق. علاش؟ حيت وصلنا لهاد الكونتراديكسيون. ما يمكنش الشركه اللي كتبحث على لوغمونطاسيون ديال لو بروفي سولون هاد ليكواسيون يعني لوجيك منطقيه ديال لا ريبارتيسيون مع السالير مع لا روند، غادي نشوفوا بلي لو بروفي غادي وكينقص. جمع المسائل ديالو، قطع الوراق اللي كان كيدير فيهم هاد لي كالكول، وقيلا كيقولوا هبل مانيش عارف، المهم كاين اللي كيقول هبل. هنا سالينا مع دافيد ريكاردو صافي. لي كلاسيك سالينا معاهم باش بلا ما نعاودو يعني واحد لو ريزومي. ديجا درت انايا ريزومي في الديبي ديال لي كلاسيك وديال مالثوس وديال. دابا غادي نفوتو لي ماركسيست، النظريه الماركسيه. بالنسبه لي ماركسيست واللي من الرواد ديالها كاينين جوج، كاين بلوتو، كاين فريدريك انجلز وكاين كارل ماركس. هاد الجوج المهم بغض النظر على الديانه ديالهم، على باش كيامنوا كذا كذا، داكشي ماشي سوقنا، حيت اصلا النظريه الماركسيه ما مرتبطاش فقط يعني هي فلسفه اجتماعيه، هي فلسفه اقتصاديه، نضر لنا بزاف ديال الامور. ولكن حنا كطلبه ديال الاقتصاد غادي نشوفوا غير الايكونومي، طلبه ديال التاريخ غادي يشوفوا التطور ديال المجتمعات سولون كارل ماركس، وكلها كيشوف من الزاويه ديالو. حنا طلبه ديال الاقتصاد غادي اللي كيشوف الدين غادي يشوف هكا. حنا طلبه ديال الاقتصاد كيهمنا شنو قالوا في الاقتصاد، شنو اعطاو في ليكونومي بوليتيك. بالنسبه لكارل ماركس غادي نقولوا باللي النظريه الماركسيه بانت لنا بعد السياق ديال الظهور ديال هذه النظريه، يعني بانت في واحد الخضم ديال الاحداث وديال التوترات الاجتماعيه اللي كانت وديال الثورات الاجتماعيه اللي كانت، وبشكل ادق ولا اخص هي الثوره ديال فرنسا اللي كانت في 1848. المهم كان الاستغلال، كان عدد ساعات العمل عند النساء مرتفع، كاين استغلال ديال الاطفال حيت هما كانوا كيشغلوهم. دونك النظام الراسمالي ما قدرش انه يجاوب لنا على داكشي اللي جا به، حيت كيقولوا باللي البرجوازيه فاش دارت الثوره ديالها دارتها على المظاهر ديال البؤس وديال الاستغلال اللي كانت في النظام الاقطاعي. فاش تندار هذا النظام الراسمالي كانت باينه يعني في لو ديبي ديالو باللي راه يعني نتامل خيرا، يعني هما اللي كيقولوا يعني في المرحله كنهضر على القرن 18 على القرن 17، يعني في الظهور ديال النظام الراسمالي. ولكن من بعد ما قدرش انه يجاوب لنا على هذه الاشكالات. بانوا ثورات، بان الاستغلال، بان المظاهر ديال البؤس، بان الاحتجاج، بان بزاف بانت البطاله، الشوماج، بزاف ديال المظاهر ديال البؤس اللي كانت خاصه في فرنسا، في الانجليز، في المانيا، وفي الدول اللي كانت فيها الرأسمالية مسيطرة بشكل كبير. يعني ما كانش مزيج بحال مثلا المغرب، كان شوية، كان عاد باقي ما التحقش يعني بالأنظمة الرأسمالية، ولا نقدروا نقولوا باللي كان شوية إقطاعي وشوية رأسمالي. هذه واحد التوطئة يعني الظهور ديال النظرية الماركسية. دابا غادي نجيو لا تيوري دو لا فالور سولون كارل ماركس هي نفسها ديال دافيد ريكاردو. دونك لا تيوري دو لا فالور ديال لاخر، دونك لا فالور دون مارشانديز اي ديتيرميني بار لا كونتيتي دو ترافاي انكوربوري. هذه حتى الاخر وكتبوها، يعني فاش تبقاو تراجعوا اللايف كتبوا وزيدوا تعمقوا. دونك ميم بوغ ريكاردو كارل ماركس كيما قلت في الاخر، وداكشي علاش جبدتو مع دافيد ريكاردو حيت انطلق لنا من لي كالكول ديال دافيد ريكاردو، انطلق لنا منهم. دافيد ريكاردو وصلنا لواحد يعني التناقض ما بين الهدف ديال لونتربريز مع داكشي اللي غادي يكون. وصلنا لهذا التناقض هذا. كارل ماركس جاب دوك لي كالكول وكملهم.
كارل ماركس بين بواحد الحاجه سميتها البلو فالي ولا فائض القيمه. مثلا شنو هي هاد فائض القيمه؟ كيقول لك باللي داك لو ترافاي اللي كيديروا داك لوفريي باش يعيش، هذاك لو ترافاي، ولكن تو ترافاي اللي غادي يزيد من فوق ولا اي عمل غادي يتزاد من فوق داكشي اللي غادي يصوروا، هذاك بلو فاليو كيكون لصالح رب العمل ولا لصالح مالك المعمل. مثلا انا كنخدم بار اكزومبل باش نعيش، كنخدم باش غادي نعيش، كنخدم مثلا 8 السوايع ب 20 درهم للساعه بار اكزومبل. غادي نخدم ب 20 درهم للساعه، هي اللي غادي تكفيني ناكل بها نصرف بها الا عندي اسره. المهم داكشي كامل. شنو كيدير رب العمل؟ رب العمل كيخدمني 10 ديال السوايع، ولكن كيخلصني غير في 8 ديال السوايع. انا كنخدم 10، دونك راه عندي واحد 40 درهم زايده اللي انا خدمتها وساهمت في الانتاجيه ديالها، ولكن ما تخلصتش فيها. هذا كيتسمى لو بلو فاليو، الفائض القيمه اللي كيستافد منه رب العمل ولا المالك ديال المعمل. صافي، نتمنى هادي تكون مفهومه، هادي ديال البلو فاليو راه ساهله. وكارل ماركس شنو دار لنا؟ قسم لنا داك لو ترافاي، ولا عندنا لو ترافاي فيفون يعني فورني باغ لو ترافايور، يعني داك الراس المال ولا داك العمل المتغير. وعندنا لو ترافاي كونستون، العمل الثابت اللي كيقوموا به الالات. وعندنا داك البلو فاليو. دونك لا مارشانديز قلنا لو طو دو بلو فاليو هو البلو فاليو على في، و في هو لو ترافاي فيفون يعني اللي كيقوم به داك العامل، ماشي لو ترافاي كونستون اللي كتقوم به الاله. دابا وعاد غادي نناقشوا هاد لو طو دو بروفي مزيان، وحتى هو حاولوا تكتبوه باللي عندنا لو طو دو بروفي كتساوي لنا لو بلو فاليو على في على واحد، مانيش عارف واش غادي نولي نصورها. المهم لو طو دو بروفي غادي نديرو واحد الكسر كبير، داك الكسر الكبير فيه البسط والمقام. البسط غادي نديرو البلو فاليو على في، يعني داك البلو فاليو فائض القيمه على لو ترافاي فيفون. والمقام غادي نديرو 1 بلس لو ترافاي كونستون على لو ترافاي فيفون. هذا هو لو طو دو بروفي، هذا هو داك لو طو ديال الربح سولون كارل ماركس. كيقولنا باللي هذا هو لو طو دو بروفي. دابا غادي نجيو لواحد المساله اساسيه عند كارل ماركس، واللي هي لا بيس طوندونسيال دو طو دو بروفي. هاد لو طو دو بروفي غادي يمشي وهو كينزل حتى يوصلنا للزيرو. علاش؟ شنو كيقول في لي كالكول ديال كارل ماركس؟ كيقول لك باللي لا كونكورونس ما بين لي زونتربريز شنو غادي يديروا باش يربحوا اكثر. لحقاش الا كانت الانتاجيه بزاف غادي يكون الربح بزاف. دونك وشكون اللي غادي ينتج لنا بزاف؟ هما الالات. يعني الالات هي اللي غادي تنتج لنا بزاف ديال تنتج لنا لي برودوي بزاف. دونك لو بروفي غادي يكون كبير. شنو كيقول كارل ماركس؟ الا كان لو بروفي، الا كان الالات هي اللي كتنتج لنا بزاف، دونك لي زونتربريز غادي يمشيو يخدموا الالات، غادي يشريو الالات، دونك غادي يتم التصريف ديال مجموعه ديال العمال غادي يخرجوا. اذا في داك لو طو دو بروفي اللي قلنا هو البلو فاليو على في مقسومه على 1 بلس لو كو بلس كونستون لو ترافاي كونستون على لو ترافاي فيفون، غادي نلقاو باللي هذاك في ماشي وكينقص، ياك لي فصارت كاع يبقى كونستون كاع، هو في الاصل ماشي وكينقص، غادي يمشي وكينقص حيت لو ترافاي فيفون هو لو ترافاي ديال العامل اللي كيقوم به العامل والعامل كاع، ولو ترافاي كونستون هو لو ترافاي اللي كتقوم به الاله. دونك المقام غادي يكون عندنا ماشي وكيكبر بزاف، ماشي وكيكبر حيت الاعتماد على الالات غادي يكون صافي، غادي نجيبوا الالات بزاف، يعني لو ترافاي كونستون هو اللي كبير ماشي وكيكبر حتى اللي الا كان عندنا البسط على المقام، الا كان المقام كبير من البسط دونك هذاك الشيء غادي يمشي للزيرو. البسط كبر من المقام، دونك الا كانت ا كتساوي لنا بي سور سي وكانت سي سوبيريور ا بي ولا ماشي وكتكبر، دونك ا طون فيغا زيرو. يعني هذا بالماط.
هادشي اللي قلنا باللي الاعتماد باش يعتمدوا لنا على الالات. دونك لو طو دو بروفي غادي يمشي هو كينقص حتى يساوي لنا زيرو. وهذه هي عاوتاني اون كونتراديكسيون ديال لو سيستيم كابيتاليست. علاش؟ لحقاش دائما الهدف لو بوت ديال لي زونتربريز هو لو بروفي، هو ماكسيميزي لنا لو بروفي. وهنا دونك انطلاقا من هذا الشيء كامل شنو كيقول كارل ماركس ولا النظريه الماركسيه كتلخص لنا هذا الشيء كامل في واحد الجمله اساسيه ومزيانه. كيقول لك هذا لو سيستيم كابيتاليست va engendrer ses propres contradictions qui finiront par bloquer tout système. يعني هذا النظام الرأسمالي غادي هو يولد لنا، هو اللي غادي يولد لنا دوك التناقضات الداخليه اللي كاينه تما. والا كانوا عندنا تناقضات داخليه هو اللي غادي ينفجر يعني منه لراسو. واش كاين شي عوامل خارجيه ولا ما كاينش؟ حنا اللي كيهمنا هو لو كالكول في ليكونومي. دونك هنايا غادي نكونوا كملنا كارل ماركس. قلنا لا تيوري دو لا فالور، البلو فاليو اللي جابها لنا كارل ماركس، لو تو دو بروفي ديال كارل ماركس، ولا بيس طوندونسييل دو تو دو بروفي. يعني داك لو تو دو بروفي غادي يمشي هو كينقص لنا حتى يولي لنا زيرو. هنا غادي نكونوا سالينا مع كارل ماركس. دونك غادي نفوتوا لي نيو كلاسيك. هاد لي نيو كلاسيك حتى هما بحالهم غير من السميه لي نيو كلاسيك. كارل ماركس جا انتقد لنا ادم سميث ودافيد ريكاردو النظام الراسمالي. علاش؟ لحقاش النظام الراسمالي كانوا فيه عيوب، كانوا فيه مكامن ديال الضعف. دونك كارل ماركس جا عطى واحد النظريه جديده اللي هي الماركسيه بدي كالكول جداد باش يصلح لنا واحد النظام. هو تنبأ باللي هذا النظام غادي ينهار وغادي يجي لنا واحد المجتمع جديد ولا واحد النظام جديد اللي هو النظام الشيوعي اللي كتنتفي فيه الطبقات. يعني الطبقات ما كاينينش فيه. لحقاش سولون كارل ماركس شنو كيقول لك ليستوار دو توت سوسيتي اي اون استوار دو لوت دو كلاس. هو تاريخ هذاك في البيان الشيوعي كاين تاريخ يعني جميع المجتمعات هو تاريخ صراع طبقي ولا الصراع بين الطبقات، بين البرجوازيه والبروليتاريا في النظام الرأسمالي، بين العبيد والقن ولا المهم. هادشي ما كيهمناش. حنا اللي قلنا سولون كارل ماركس يعني هو كيقول باللي غادي كيتنبأ لنا بواحد المجتمع جديد اللي هو اللي طرحو. جاو لي نيو كلاسيك هما يعني انطلاقا من السميه. دونك راه كينتميونا لواحد حتى هما غيكونوا كيدافعوا لنا ولا لا باز ديال لي كلاسيك حتى هما كيدافعوا عليهم اللي هي لا بروبريتي بريفي، لو نون انترفونسيون دو ليتا، لو ليبراليزم ايكونوميك ولا حريه التجاره وعدم تدخل الدوله والاخر. كاع لي برينسيپ لي باز الاساسيين ديال لي كلاسيك هما ديال لي نيو كلاسيك. لي نيو كلاسيك غير اهتموا لنا وانتقدوا لنا كارل ماركس وانتقدوا حتى واحد شويه لي كلاسيك واهتموا لنا فقط بالدراسه ديال لي كونسوماتور، على عكس لي كلاسيك اللي كانوا كيهتموا لنا بالدراسه ديال لي برودكتور. لي نيو كلاسيك اهتموا لنا بالدراسه ديال لي كونسوماتور واهتموا لنا بالدراسه ديال الميكرو ايكونومي، يعني ديال لا ميكرو ايكونومي ديال الاقتصاد، الجزء يعني في داك الجزئي. مهم هادشي اللي كاين. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا واحد شويه. اللايف غادي يبقى مسجل. الا كان شي كاستيون ولا شي حاجه نقدر نجاوبكم عليها في البريفي. اللايف سي غادي تلقاوه في الانستغرام ولا غادي تلقاوه في يوتيوب في لاشين ايكو بالخف. مهم نتمنى نكون انني موفق يعني في ايصال واحد المعلومات بسيطه وتحاولوا انكم نتوما تزيدوا تعمقوا. وكاينين شي اساتذه اللي كيحطوا دي كيسيون ديريكت بحال هادشي يعني لا تيوري دو لا فالور سولون ادم سميث، سولون دافيد ريكاردو، لي ميركونتيليست، لي فيزيوقراط. شنو هي لا سورس دو لا ريشيس سولون لي فيزيوقراط، لي ميركونتيليست. شنو هو لا بيس طوندونسييل، البلو فاليو مع شكون اللي جاب لنا البلو فاليو، شكون لا بروبريتي بريفي. وبالنسبه لهذه كنت
نسيتها. بالنسبه لكارل ماركس كيدافع لنا على لانترفونسيون دو ليطا، على التدخل ديال الدوله في الاقتصاد. دونك الا كان في ليكزامان اللي كيدافعوا على التدخل ديال الاقتصاد غادي يكون هو كارل ماركس، يعني كاين كيو سي ام ولا. مهم التوفيق وشكرا على التتبع ديالكم، الله يعاونكم.